بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة ثانية من برنامج الرحالة. كان المقطع السابق يتحدث عن شيء بسيط من ذكريات وتاريخ شارع الستين، وبناء على ذلك وردتنا من بعض الإخوة والأحباء والأصدقاء وردتنا بعض الملاحظات والتعليقات المفيدة والجميلة، فكان هذا المقطع سبب لها. فبناء على ذلك حبينا نسوي مقطع آخر لذكر بعض التعقيبات والتعليقات أو بعض الإضافات أو بعض معلومات اللي رآها إنها صحيحة، فحبينا نذكرها في هذا المقطع. وكذلك من الأهداف إني بغيت أعيد التصوير مرة ثانية، لأنه كان عليه بعض الملاحظات. كون التصوير ما كان عادي، كان أقل من العادي، فبغيت أعيد التصوير مرة ثانية أفضل وأحسن من التصوير السابق. الحاصل إن المقطع هذا حيكون قسمين. القسم الأول راح يكون تتمة وتكملة لبعض الأشياء اللي فوتناها في المقطع السابق فيما يتعلق عن شارع الستين. والجزء الثاني أو القسم الثاني راح يكون ذكر لبعض التعليقات والملاحظات اللي ذكرها بعض الإخوان. خليكم مع المقطع وبعد كده نرجع لكم. هذا محل البيك، هذا محل البيك من أشهر المطاعم الموجودة في شارع الستين. وهذه المنطقة اليمنى اللي راح تشوفوها الآن، هذه المنطقة كانت في يوم ما كانت منطقة عمرانية مأهولة بالسكان، فيها خلق كثر، ثم وزيلت مؤخرا من قبل حوالي 8-9 سنوات للتطوير، لصالح التطوير.
لصالح تطوير المنطقة هذه. وفي الشارع المقابل كان في مبنى على شكل براكس كذا، أو على شكل برج. هذا المبنى كان إشارة مرورية قبل ما تيجي الإشارة الضوئية هذه المعروفة. هذا هو كوبري المنصور اللي تكلمنا عنه. من هنا يبدأ شارع الستين ألين إشارة الدوالق. هذا الجزء الأول اللي تحدثنا عنه. طبعا وهذا الكوبري اللي عدينا منه هو كوبري المنصور اللي ذكرت في المقطع السابق إنه له حوالي فوق 40 سنة، توصل سنواته حدود 45 سنة كما ذكر لي أحد الشيبان. 40 سنة هذا المبنى قديم، هذا الكوبري عفوا قديم جدا جدا جدا. وهنا في محطة طبعا أزيلت اسمها محطة المعطاني، حتى هذه مشهورة وقديمة أزيلت مع العمران وكذا. وورا هناك في مطعم اسمه مطعم الأفراح، تم إغلاقه يمكن من 4-5 سنوات. هذا المطعم قديم حتى هو طاعم القديمة لها يمكن 15 أو إذا ما قربت 20 سنة. وهذا مطعم الطازج، وكذلك من المطاعم المشهورة. هذه هي إشارة الدوارق أو الدوارق، هي هذه. وهذا الجزء الثاني من شارع الستين كما أوضحنا المرة ذيك، يبدأ من إشارة الدوارق لين إشارة الثانية، إشارة سمبا. هذا القزاز اللي هو من المحلات القديمة ولا زالت شغالة يعني إن شاء الله تبارك. هذه الإشارة الأولى بعد إشارة الدوار، وراح تجينا الإشارة الثانية نهاية شارع الستين. طبعا هذه محلات تجارية منوعة. وهذه الناحية أغلبها محلات جوالات،
محلات خاصة ببيع الجوال. هذه الإشارة اللي أمامنا هي إشارة سمبا عند بنك سمبا سابقا، والآن بنك الأهلي. هذه هي حدود شارع 60. طبعا الشوارع الرئيسية، هذه الشوارع الرئيسية، هناك شوارع فرعية. طبعا هناك شوارع فرعية. هذه إشارة سمبا، هذه إشارة سمبا بجوار بنك سمبا سابقا، والآن بنك الأهلي. هذا هو امتداد شارع 60 كما ذكرنا، من كوبري المنصور لين إشارة الدوارق، ومن إشارة الدوارق لين إشارة ثانية اللي هي هذه الإشارة، إشارة سمبا أو عند بنك سمبا. وفي هذا المبنى يوجد مركز الحجامة الحديث أو حديثة، من أشهر مراكز الحجامة في مكة تقريبا، من أشهر المراكز وأقدمها. وبعد ذلك يعني جاءت مراكز ثانية للحجامة. وهذه محلات الجوال اللي كذلك تحدثنا عنها في المقطع الأول، الموجودة في شارع 60. هذه المحلات التجارية موجودة في شارع 60. وهذه محلات الأدوات الكهربائية في شارع 60. طبعا مغلقة، أن هذا وقت راحتهم، وقت راحة لهم. وهنا يوجد بعض المحلات التجارية اللي لها أقصد يعني قديمة في الحي هذه. يوجد بعض المحلات التجارية اللي لها سنوات كثيرة، 20 سنة، 10 سنوات، 20 سنة، أكثر من 20 سنة. من هذه المحلات اللي لها فترة وهي شغالة ولا زالت شغالة، تعتبر قديمة جدا، 20 سنة، تقدر تعطيها 20 سنة وفوق. من هذه المحلات محل خلود، أهو هذا محل خلود، هذا أو كافتيرية خلود. هذه الكافتيريا لها 20 سنة وفوق، لها 20 سنة وفوق. هذه بعض المحلات التجارية اللي لها 20 سنة وفوق. وفي محلات ثانية تجارية راح نعدي منها ونصورها على السريع كده. كافتيريا خلود هذه اللي صورناها قبل قليل، أحد المحلات التجارية والقديمة اللي لها 20 سنة وفوق، 20 سنة وفوق.
ولا زالت شغالة. هذا هو محل خلود أو كافتيرية خلود، من المحلات التجارية القديمة ولا زالت شغالة. وكذلك في محل تجاري هنا قديم له سنوات كثيرة، ربما هو أقدم من كافتيرية خلود. طبعا هنا خدمات، هذا شارع فرعي فيه عدة خدمات ومشهور حتى هو. هذا مطعم الرز البخاري، هذا تقريبا أقدم محل هنا. هذا المطعم أقدم محل هنا في الحي، هذا له فوق 25 سنة ولا زال هو في زباين، لا زال شغال، له أكثر من 25 سنة. كما ذكر لي واحد من الشباب أصدقاء، هو ساكن هنا في الستين، يقول لي المطعم هذا من هو صغير، الآن عمره في الثلاثينات، من هو صغير يجي المطعم هذا ويشتري منه. فهذا المطعم، مطعم الرز البخاري، أقدم مطعم تقريبا في المنطقة هذه، أو أقدم محل تجاري. هذا المطعم ما شاء الله طابور عليه طابور ما شاء الله. وفي مطعم آخر نروح له الآن، يعتبر من المطاعم أو من المحلات التجارية القديمة ولا زالت شغالة. وهذه مغسلة زمزم، حتى المحل هذا أو هذه المغسلة من المحلات التجارية القديمة، لا حوالي 15 سنة ولا زالت شغالة ما شاء الله تبارك. هذا المحل التجاري هذا كذلك من المطاعم القديمة جدا في هذا الحي، محل الدمنهوري للأكلات أو للمأكولات الإندونيسية. هذه أشهر المطاعم
والمحلات التجارية القديمة في هذا الحي، حي الستين. وربما في محلات ثانية قديمة، لكن المحلات اللي عرفناها وسمعناها هي هذه. كذلك هذا المكان أو هذا المحل التجاري قزاز، محل قزاز، محل مشهور وقديم في الحي هذا، حتى هو من 20 سنة وفوق، من 20 سنة وفوق حتى هذا المحل. نفس الفكرة، يعتبر محل قديم في شارع الستين. وهذه محلات تجارية الآن مغلقة لين بعد العصر، لأنه الآن وقت التصوير هذا تقريبا حوالي بعد أصور الساعة 2 ظهرا تقريبا، وقت مناسب يعني، ما في زحام ولا في ناس كثير. فهذه جولة مختصرة أو تتمة لجولة سابقة اللي كانت عن شارع الستين. وكذلك من الأشياء القديمة في الشارع هذا هذا البنيان، هذا البنيان اللي هو على شكل صندقة، وبجواره مجسم على شكل برميل، مجسم على شكل برميل. هذه هي إشارة الدوارك، هذه هي إشارة الدوارك. من الأشياء المهمة اللي فاتتنا في المقطع السابق إنه إشارة الدوارك هذه ذكرنا إنها استراتيجية، إن الشارع هذا أو الخط هذا استراتيجي. أغلب المسؤولين والرؤساء والملوك يعدون من الإشارة هذه، يعدون منها على الحرم. كما ذكرنا إنها أقرب طريق للي جاي من جدة للحرم، أقرب طريق للحرم. ومن المطاعم الموجودة والمشهورة في الشارع هذا مطعم الماك، هذا مطعم ماكدونالدز من المطاعم المشهورة. رجعنا لكم مرة ثانية، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، بعد أن قمنا بعرض مقطع فيديو معاد عن الحلقة الماضية، وذكرنا فيه بعض المحلات التجارية القديمة
ولا زالت شغالة. بعضها لها 15 سنة، وبعضها لها 20 سنة، وبعضها لها 25 سنة وفوق، أقل شيء 25 سنة وفوق. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، لا زالت شغالة. هذا ما يتعلق بالمقطع. والآن نخش معاكم القسم الثاني اللي راح نقوم فيه بعرض بعض التعليقات والملاحظات اللي وردتنا من الأخوة. نروح للتعليقات ونرجع لكم. يقول المعلق الأول: الذي أعرفه أن عبد الله عريف هو من الدوارق لسامبا وهو 60. أما من الدوارق للحرم فاسمه سابقا أم القرى، وأخيرا سمي بشارع الأمير محمد بن سلمان. ويكمل يقول: أما فكرة المقطع فرائعة جدا وإلى الأمام، لكن تحتاج ترتيب قليلا، ولك مستقبل رائع نفع الله بك. والمعلق الثاني يقول: على حسب علمي من بعد كبر المنصور إلى الدوارق مع طلعة الحفاير يسمى طريق أم القرى، ومن بنك سمبا امتدادا إلى الجروشي مول يسمى عبد الله عريف. وسلامتكم. ولا بعده يقول: البيك بيبيع دجاج مقلي. معلومة جديدة. طيب، والشارع كان اسمه شارع أم القرى، وقبلها كان شارع ابن خلدون. ولا بعده يقول: صوت فخم، يقصد الإلقاء. ولا بعده يقول: يا عباس شغلك بابغلي، لا لغة صحيحة، لا لغة عربية صحيحة، لا إعداد جيد، لا تصوير، معلومات خاطئة. ويقول: أي فكرة رائعة يا أبو بلال، الله يهديك. عباس ما عندنا لا ترتيب ولا حتى مستقبل. ويقول: ما حتستفيد شيء، هذه المحشات كلها ولسه تدور فايدة. كمسل الفكرة من الأساس خير لك، وإلا تدخل الحواري. واللي بعد يقول: يا واد عباس إيش جابك حارتنا، خليك بعيد ولا الدم ينزل للركب. هذا أحد الأصدقاء، طبعا بيمزح، ما يقصد بيمزح يعني. والمعلق الأخير يقول: سمي الشارع بالستين لأن السرعة فيه تقدر ب60، وأسسه أمين مكة المكرمة إبان توليه أمانة مكة في عهد الملك فيصل رحمهم الله تعالى. الموقع صحيح لكن سابقا، أما الآن فيعتبر وسط مكة باتجاه الغرب. وللمعلومية فقد رفض الملك إنشاءه بذات المساحة لعدم وجود سيارات، والسبب لإنشائه سهولة الوصول إلى الحرم المكي مباشرة دون عوائق، وهو مرادف لشارع البيبان الخط القديم الممتد من جدة إلى مكة. وجزاك الله خيرا على التقرير، استمر وبالتوفيق. يعطيكم العافية جميعا. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة ثانية. رجعنا لكم من جديد بعد أن عرضنا وتابعنا بعض التعليقات اللي وردتنا على المقطع السابق.
كما شاهدتم بعض هذه التعليقات إيجابية وجميلة ومفيدة وإثرائية، إما أنها أضافت شيء جديد أو صححت معلومة سابقة، فهذه التعليقات الإيجابية. وفي بعض التعليقات تميل للطقطقة والفرفشة، وفي بعض التعليقات عاد مثبطة ومحطمة للواحد، مثبطة ومحطمة للواحد إذا أخذ بها. طبعا مستحيل نأخذ بها، مستحيل نأخذ بهذه التعليقات المثبطة والمحبطة. على كل حال نشكر الجميع سواء علق إيجابا أو طقطقة أو سلبا، نشكرهم جميعا على تفاعلهم. ونشكر كذلك من تابع وشاهد المقاطع ولم يعلق، لعله يعلق في أيام القادمة. طبعا هذا نهاية هذا المقطع اللي كان خلاصته أمرين. الأمر الأول إعادة تصوير للمقطع السابق، لأن تصوير المقطع السابق ما كان كويس، فقمنا بإعادة تصويره مع بعض الإضافات اللي سويناها لبعض المحلات التجارية القديمة ولا زالت شغالة. والقسم الثاني أو الجزء الثاني من المقطع كان عرض وذكر لبعض التعليقات اللي وردتنا من الشباب بعض التعليقات اللي وردتنا من الشباب الإيجابية والطقطقية والمحبطة، فنشكرهم جميعا على تفاعلهم. والمقطع الجاي إن شاء الله بإذن الله راح يكون عن إما عن شارع من الشوارع المشهورة في مكة، أو عن حي، أو بيكون عن حي من الأحياء الكبيرة والمشهورة قديما، أو يكون عن متحف من متاحف مكة، أو عن معلم من المعالم. عاد راح نشوف إيش الأنسب ونختاره. وإذا في تعليقات ثانية جديدة سواء إيجابية أو سلبية أو فيها شيء من الطقطقة، ما في مشكلة، نأخذها وربما نعرضها قدام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.